بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. صباح الفل، يا صباح الرضا، يا صباح التفاؤل. ربنا يجعل نهاركم بإذن الله رضا وتفاؤل يا حبايب قلبي. هنعمل مع بعض ايه النهارده؟ هنعمل مع بعض طاجن الفراخ ده بالبطاطس، بس ملوش حل ما شاء الله ولا قوة الا بالله. كده نزلنا طبعا انا غسله البطاطس، مجهزاها طبعا، مجهزه كل حاجه عشان ما اطولش الفيديو عليكم يا حبايبي. فدلوقتي معانا البصل، معانا فلفل، معانا توم. هننزل طبعا بالتوابل بتاعتنا، شويه فلفل اسود، توابل فراخ. اللهم صل على حضرة النبي. معانا مكعبين ماجي، بس ما فيش ازيد من كده طبعا. والتوابل اللي انا عملتها معاكم قبل كده اللي هي الشطه، كمون، كزبره ناشفه، ده بتخلي الاكل تحفه بصراحه. زي ما قلت لكم بتعملي بها كل حاجه التوابل دي. معانا الفراخ برضو غسلتها طبعا يا حبايب قلبي. انا طبعا عامله امبارح قلقاس ولحمه، فانا قلت نعمل الطاجن ده النهارده ايه جنب مننا كده النهارده، ايه زياده في الاكل بس. طبعا انا في اخر الفيديو بتكلم معاكم وبقول لكم يا حبايب قلبي لازم نراعي الناس اللي بتتفرج على الفيديوهات ومش قادره تعمل حاجه. فبالله عليكم يعني طبق واحد اللي زي ما بنصور قبل رمضان هو نفس التصوير بتاعنا، هو طبق واحد برضو اللي انت تقدميه، او الصنف واحد بس اللي انت بتقدميه الناس تشوفه. لان بصراحه ربنا في ناس مش قادره تعمل اي حاجه من دي. ربنا يا رب يكون في عونهم وربنا يرحمنا برحمته، والاسعار تنزل شويه عشان اللي مش قادر يجيب حاجه يجيبها. طبعا يا ولاد كده انا طبعا انتوا عارفين، اللي متابعني عارف ان انا لازم اعمل البصل ادعكها جامد كده بالتوابل اللي انا حطيتها. وكده معانا الفراخ طبعا غسلها وما شاء الله زي الفل معانا ما شاء الله. كده انا عملت البصلة في البطاطس الاول، وبعدين حطيتها في الفراخ هي كمان، وبعد كده هنحط الطماطم، وهنحط معلقة سمنة من اللي انا عملتها معاكم قبل كده، اللي هي السمنة اللي عليها الدهنة دي. عايزة اقول لكم بتخلي الاكل تحفة تحفة والله بأمانة. اعملوها وجربوها عندكم تحفة. يعني راجعوا الفيديوهات بتاعتي وشوفوا الفيديو بتاع السمنة اللي هي بالدهنة دي، تحفة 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 ما شاء الله. سواء في أكل بتعمليه، سواء في اللهم صل على حضرة النبي، سواء في محشي. معلش عشان مهبطة شوية، مش عارفة في ايه. قبل الفطار بنقوله صايمين، وبعد الفطار بنقوله مهبطين. فالحمد لله على كل حال، اللهم لك ألف حمد وألف شكر يا رب. رمضان شهر الكرم طبعا. عفوا يا ولاد انا اسفه معلش. فما شاء الله ولا قوه الا بالله، بيوتنا مليانه خير الحمد لله. ربنا يزيدكم انتوا كمان يا حبايب قلبي ويا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم يا ولاد. ما شاء الله ولا قوه الا بالله. اللي عايزه اقول لكم الطاجن ده كان حكايه. انا دخلته الفرن يعني انا كنت بجهز كده كاني بعمل صينيه كيكه. شغلت الفرن وانا بكلمكم كده. ما شاء الله كان تحفة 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 ما شاء الله. كده طبعا انا عملت الطماطم وحطيت معلقة السمنة ودخلته الفرن. يعني المكعبين الماجي اللي انت شفتوه ده ما حطيتش ملح بقى، انت على حسب انت بقى بتحبيه ازاي. ده بتنجان طبعا، نص كيلو بتنجان طبعا، اللي بيحبه عند ابو احمد لازم اعمله له طبعا. هو يؤمر بس واحنا نعمل. ما شاء الله انا سلقته وحضرت طبعا فلفل وتوم وفلفل سبايسي طبعا، وفلفل اللي هو البارد هو كمان. يعني هو ده زي ده والله، كان جايبه لي يا اولاد مفرزاه. كيلو الفلفل النهارده في السوق ب20 جنيه، بس الفلفل ده انا مخرجاها من عندي من الفريزر. حطيت عليه توم وخل، والتوابل اللي انت شفتها معايا دي حطيت برضو منها اللي هي الشطه والكمون والكزبره الناشفه. ما شاء الله حلوه جدا. ما شاء الله كده هعمله كده وايه، وهنحطه في العلبة، وهنحطه عليه شوية مية من اللي احنا غالينه فيه. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. لسه بسجل يا انس على فكرة. معرفش والله.
ماشي خلاص نسكت بقى قبل ما اخلص. كده هنحطه في العلبة يا ولاد كده زي ما بحشي معاكم كده. انا كنت كده بوريكم التوابل اللي هي الفلفل اهو ما شاء الله عليه. طبعا معلقتين 3 خل. ده الخل بقى بيحفظه معاكي. طبعا ما حطيتش ليمون لان بحس يعني الليمون بيخليه حلو برضو، بس انا بصراحة حطيت خل النهاردة، ما قلت لا كفاية الخل. كده كنت انا رصيته في العلبة دي بحيث ان احنا ناخد منه ونغطي العلبة وندخلها التلاجة. المية بقى بتاعته بتحفظه معانا بقى ايه، لو يقعد معاكي فترة في التلاجة عادي. ماشي يا حبايبي. وكده خلصنا يا حبايبي. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. طبعا انا ما حبيتش اصور بقية الاكل كده بس تمام. يا رب الطريقة تعجبكم ويا رب اكون ضيفة خفيفة عليكم يا حبايبي، وكل سنة وانتم بألف خير يا رب. طبعا احنا الاكلات ما شاء الله، بس احنا يا جماعة لازم نراعي ظروف الناس اللي هي مش بتقدر انها تعمل حاجة، يعني طبق واحد بس تقدميه. ماشي يا حبايب قلبي، كل سنة وانتم بألف خير يا حبايبي، في رعاية الله وأمنه.